يا وليد قالوا التحرير فارغة، شو تقولون لهم؟ احنا هنا، احنا هنا، احنا هنا وما نروح وظالين وباقين ندور وطن. احنا هنا، احنا هنا، احنا هنا، احنا هنا، احنا هنا. نحن المتظاهرين السلميين العراقيين هنا وسنبقى.